قصص مرعبة قصيرة. لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. كانت هناك مخلوقات تعرف باسم السعالي. قيل إنهم يظهرون في الليل في هيئة نساء جميلات لجذب ضحاياهن، ثم يتحولن إلى وحوش بشعة تلتهم لحم البشر. لم يصدق الناس تلك الأساطير حتى بدأ القرويون يختفون واحدا تلو الآخر. قرر فهد وأصدقاؤه التوجه للغابة حيث شوهدت آخر مرة السعالي. بينما كانوا يتجولون بين الأشجار الكثيفة سمعوا همسات ناعمة تأتي من خلفهم. التفتوا ليجدوا امرأة جميلة تتقدم نحوهم بابتسامة هادئة، لكن مع اقترابها تحول جمالها إلى كابوس. انقلب وجهها فجأة وانفتح أفواهه على مصراعيها بأسنان كالسكين. حاول فهد الهرب، لكن أصوات صرخات أصدقائه كانت تملأ الغابة. اختفت المرأة في الظلام ولم يعثر على أحد منهم في اليوم التالي سوى بقايا ملابس ممزقة. أصبحت القرية تعيش في رعب دائم من ظهور السعالي من جديد.